ده يلحق بلا لا بلا في فيلم اجنبي جاي دلوقتي جامد بجد والله. بص على القناه مش عارف اسمه. لا واضح ان الفيلم حلو. طب اسمه ايه ده الفيلم ده؟ اسمه ايه مش عارف. وزادين. لا يا عم ده فيلم رعب وانا بعشق الافلام الرعب اقسم بالله. يلا يا عم اروح اجيب الفشار ونظبط الدنيا. انا سير حارس الفيلم ده ايه؟ ايه يا اسطى فيلم حلو ولا ايه؟ مش فاهم ده اسمه ايه ده؟ اسمه ايه؟ هو ايه الفيلم ده؟ طب ثواني كده تعالى تعالى نشوفه. مش لاقي اسمه اصلا. ايه؟ الواد الجاحد؟ ايه الاسامي دي يا عم؟ يا عم الرجب يا عم ربنا ما انا متفرج مش عايز اشوفه يا عم. الواد الجاحد انا خايف. ايه ده يا عم اقفل يا عم اقفل يا عم.